هذا بالنسبة لل coach. طبعا بعد نبدا لك بالثاني حسني، انا ما عنديش تحديات شخصيه. الترجي الرياضي التونسي هو اللي عنده تحدي. الترجي الرياضي التونسي، لانه انا معناها membre، معناها عضو من المجموعة اللي متواجدة واللي تحاول باش تنجح الترجي الرياضي التونسي. معناها اذا كان فاز الترجي راه مش نبيل معلول، واذا كان هزم الترجي الرياضي التونسي هو نبيل معلول، صار بدون ادنى شك. لكن اذا كان فزنا هو خدمة نتيجة معناها شغل كبير قاعد تقوم به الاداره، قاعد يقوم به الاطار الفني، الاطار الطبي، الجماهير نتاعنا اللي باش نفتقدوها برشا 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 غدوه. تعرفوا دزان الجماهير نتاعنا اللي هي مهمة جدا بالنسبة لنا احنا، لكن رغم ذلك كانوا متواجدين البارح رغم ان ترانينا هنا à huis clos، لكن الجماهير نتاعنا كانت تغني لبرا واحنا نتراناو وكنا نسمعوا فيهم واللاعبين كانوا يسمعوا فيهم. اليوم جاونا l'hôtel مساندتنا، يعني ورانا وين كنا وين مشينا. هذا بدون ادنى شك معناها انه مش تحدي بالنسبة لي انا شخصي، لا ما نجمش يكون تحدي بالنسبة لي.